رفع الاسعار تاع مادة هذه اللي راك تهضر عليها. انا ما نزيدش نهضر عليها خلاص. شنو نهضر عليها؟ Parce que راه كاين les quantités suffisantes, les prix ils sont stables. Si vous l'avez acheté à 100 dinars, changez de quartier. البطاطا الايامات هذه راهي رخيصة شوية. شحال دير؟ راهي دير في جهات دير 7 ملايين، في جهات دير 5 ملايين، في جهات نحن عندنا فقط جملة واحدة فقط لطمأنة المواطن مش لا لا، ما تقوليش انا مانيش اجتماعي كيما لا لا، ما تقوليش انا مانيش اجتماعي كيما. ستباع هذه البطاطا ب 50 دينار. نتكلموا على البطاطا المحجوزه. بالنسبة للبطاطا خلينا من البطاطا. يا وليدي انت نشوفك في التلفزيون، هذا اللي يحكمنا شحال دير هذه؟ Est-ce que يعرف شحال راه دير كيلو بطاطا؟ في l'émission التالية قلتها، اي كاع الناس يضلوا يعاودوها، نقول ماشي نتاعي هذه.